السلام عليكم وحلقة جديدة من قناتنا النهاردة. حلقة النهاردة بتتكلم عن آه زي ما قلت قبل كده ان رامي ربيعة على ضرر الاهلي والزمالك، انا اسف، على ضرر الزمالك وبيراميدز، وقلنا ان بيراميدز الاقرب. طب تمام، لقينا امبارح ميدو بيقول في اتنين من لعيبة النادي الاهلي معارضين نفسهم على ادارة نادي الزمالك. جميل جدا. منهم واحد انا قلت عليه هو رامي ربيعة، منهم التاني انا ما كنتش لسه عندي المعلومه. فالناس عمالة تكتب تقول انت بتهبد وبتاع. يا ماما وانا اللي بهبد؟ هعمل قناه يوتيوب عشان اهبد؟ ما اهبد مع نفسي، هعمل قناه فيسبوك وخلاص، يعني الدنيا تبقى في اللذيذ معايا ومش هتكلف فيديوهات ولا اي حاجه ولا نت والكلام ده كله. فيعني بوستات وخلاص يعني. لكن المصري بيبقى عنده حده برضك ان هو لازم ايه، اخصم مع اللي قدامي، لازما ما يعني ايه افاصل معاه في الموضوع اللاعب اللي هينتقل ده. فاحنا بنتكلم النهارده في لاعب كمان هينتقل، وهو ده معايا رسمي الرسمي. هو لاعب في النادي الاهلي، وده اللاعب المفاجئ اللي احنا قلنا عليه. ده اللاعب المفاجئ اللي احنا قلنا عليه، وهو مش لاعب سهل، لا هو لاعب قوي وحته تقيله. مين هو اللاعب اللي احنا بنتكلم عليه؟ هو محمد شريف، مهاجم النادي الاهلي. محمد شريف هو مهاجم النادي الاهلي اللي آه النادي الاهلي بيحاول يرجعه، لكن عرض الزمالك اقوى شويه في حته الناحيه الماديه. هو لاعب عايز يلعب كاس العالم، فقداموش غير كام فرقه بس يروح معاهم في افريقيا، والاهلي والترجي والوداد وسان داونز. فايه السعوديه الحته اللي بيلعب فيها، فقدامه النصر او الهلال، او فرق زي العين الاماراتي او الريان القطري. فدول فرق راح كاس العالم. في فرق طبعا راحة تانية كأس العالم بس في دول أوروبا. فاحنا بنتكلم عليه إن في 32 فرقة راح كأس العالم، منهم 4 في أفريقيا، يعني في 28 فرقة تانية. فحس إن فرصته تبقى صعبة، خصوصا فيه وسام أبو علي وجريدة شار. اللاعب بيدور برضه عن مشاركة. فمين أقرب دلوقتي؟ هو نادي الزمالك. نادي الزمالك عامل عرض قوي جدا لمحمد شريف، بحيث إن هو يشتري من نادي الخليج اللي بيلعب فيه معاه في السعودية في الدرجة الدوري الممتاز بتاعهم. فالزمالك بيحاول يشتريه من هناك، بحيث ان هو يبقى من اول الصفقات في يناير، مع طبعا الكوكبة اللي احنا قلنا عليه زي امام عاشور، زي بن شرقي، زي ما قلنا كمان معانا رام ربيعة، في ياسر ابراهيم. ففي فرق خلاص، يعني لعيبة الزمالك، لعيبة الاهلي خلاص تواصل مع لعيبة الزمالك. وقلنا في كمان لاعب قوي جدا هيجي نادي الزمالك، وهيبقى في الفترة الجاية من أهم اللعيبة اللي موجودة، عشان يبقى مدعم فرقة الزمالك الفترة الجاية، ويكون من أهم الفرق اللعيبة آسف في الفريق، مع زيزو طبعا اللي خلاص جدد ورسمي. والكلام ده بقول لك حالا وأنا موجود وبكلمك دلوقتي في الفيديو، واللاعب خلاص موجود رسمي في نادي الزمالك ومش هيروح النادي الأهلي. طبعا يعني أنا بكلمك في حاجات رسمية جدا، أنا بجيب لك خبر غير لما يكون الرسمي. قلنا حسين الشحات جاي الزمالك او ممكن يطلع بره، بس انا توقعي كبير ان هو يجي نادي الزمالك، بحيث ان هو يبقى عنده فرصة في الدوري المصري كمان، بحيث ان هو ممكن يحترف بره في العين الاماراتي. فرق تانية برضك موجودة في قارة آسيا محتاجة لاعب زي حسين الشحات يبقى موجود فيها، عشان يبقى من أهم العناصر الأساسية هناك. خليكم فاكرين إن الفرقة زي دي بتاعت نادي العين الإماراتي، لو حسين الشحات راح لها هيفوق أكتر من النادي الأهلي. تفتكر بقى مين لاعب ممكن ينتقل من الزمالك للأهلي؟ اللي رد على الصفقات دي. اشوفكم في فيديو جديد، سلام عليكم.